السلام عليكم، واش راكم؟ ça va؟ انا لاباس الحمد لله، ان شاء الله نتوما تاني تكونوا bien. Bon، هنايا حنماريني الدجاج، درت له les épices spéciales تاع الدجاج وفلفل الكحل، الملح، العكري، la moutarde، عصا قارص، الثوم وزعترة، واللي حبت تزيد زيت زيتون تزيدها بنينه. وهذا زنجبيل من الاحسن تشروه هكا حبات وترحيوه، ماشي كيف كيف لقوه هكا، البنه يجي خير وخير. وورقة تاع الرند. وبديت هنايا جويجه صغيرة جابها راجلي، لقاها غير ب50,000 تاع التحمار، مليحة 3 personnes 4 personnes. المهم هنايا مارينيتها كامل وخليتها. هي من الاحسن تمارينيها صباح وتخليها تقعد، انا كان جابها لي مع العشية ماشي صباح. خليتها كامل تمارينه مليحة، تحطيها في ال four ولا في الشوايه. خليتها تقعد شوية في les épices تاعها. هنا قال لي خلي نشعل النار نشويها في شوايه. تبدا يطول شوية ستر تاع الدجاج، قال لي مالا نغطيها ولا غير bonne idée. يعطيه الصحة، غطاها كما راكم تشوفوا بهذه القدرة باش طيب مليح من الداخل وما يكونش جهة طيبة وجهه ماشي طيبة. درت معاها شوية خضرة، كان عندي شوية بسباس وهذه غليتها، قرعه زروديه وبطاطا غليتها. اذا عندكم جلبانه زيدوا جلبانه، تجيب لينا هكا بالخضره. طيبتها في ال four، هادوك les épices اللي مارينيتهم la sauce تاعها درتها هنا في ال four، والاخرين غليتهم شوية خا زروديه طبطه شوية باش طيب زروديه مع قرعه وبطاطا غليتهم، ومن بعد حطيتهم هنايا حمرتهم شوية في ال four. وزدت درت الروز، خاطش بنتي على بالي بلي ماشي حتاكل هادوما الخضرة، غير كي يكون مرحيين bouillon تاكلو. قلت مادام هو راهو مع الشوايه يكمل دارنا الدجاج، قلت مالا نروح نستيكي شوية روحي، شوية ماكياج، شوية بان شوية شابه. استعملت هاد la fard à paupières بزاف هايلة شابه، والماكياج تاع ال fard à paupières هادوما هذه هي les couleurs يقعدوا هما ما يتبدلش داك اللون. كاين fard à paupières كي تماكيي بها في وجهك شغل تولي تكلاغسه، هذه يعني هايلة هايلة la marque تاعها. ان شاء الله ندير لكم فيديو على المنتوجات اللي عجبوني واللي ما عجبونيش ان شاء الله. هاد ال rouge à lèvres كليتو او خلاص كامل، في اول مرة نكمل rouge à lèvres هكذا خاطرش عجبني هايل. وهدايا مكتوب زعما يكبر les lèvres ينفخهم زعما، mais ما ينفخ ما والو، انا نديرو باش يمد la brillance برك. هنايا مع الاخر وريت لكم كيفاش جا، درت شوية روز قلت لكم مع الخضرة، كان طاب الدجاج في الشوايه، يعطيه الصحة راجلي كي دار لنا شوا. هاو طابق كيفاش جا هايل شهي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. لا راهي تتوحم تسمح لي. وطاب مليح، وكي غطاه هكاك صدر دوك نوري لكم كيفاش كيف الدجاج كيفاش جا، يعني جا ما شاء الله طاب مليح لداخل. اللي عجبها الفيديو ما تنساش تابوني وتدخلي les j'aime و commentaire. تهلاو بزاف في روحكم ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.